عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ غاية الحمد لله. اليوم رانا الحد 9 اكتوبر. انا اليوم مانيش نصوم. انا السي علي، انا عند ال rond-point تاع كاستور. حال والله ما عرفناه، اما صباح البارد تلبس بزاف، تعاود تقلع شعر هكا في فال. هذا داير بلاكا كالات له l'auto، كالات له. هاي راه حالي اوتيل، ها راه في ال coin هذا جديد مازال. طبعا تاني يبنوا فيه هذا الاوتيل هذا فايت 10 سنين ولا فايت 15 ولا هذا بلاكا طريق كاع. قال لهم ديروا الركاز كاع. هذا بدل لك client. الشوفير تقلق شوية، هذا هرب عليه عن طريق البي lycée مصطفى هدام. نعم كانت l'agence بكري. كاين في موضة ايطاليا، غير كان موضة ايطاليا capot vert تاع راه يبيع قشة. تعرف شنو كاين pompiers la police هنايا ليك وليك او كاينه حاجة على بالك نار ولا حاجة، كاينه حاجة داها على بالك. ايوا الله يفرجها على خير. ها la pompiers تاني كونتيرات اخر تاع الضو هادي ولا à charge. ايوا رانا معاها toujours. الشوفه اللي معايا اليوم راه مقلق اليوم، اللي قاعد يدابزهم راه حشمان منكم نتوما، حشمان على روحه كي يشوف روحه بعدا في فيديو. هذا معانا في la chaîne تاعنا، هذا متتبعين، هذا السي علي، ناس مسرقين داروا دودانه جديدة. هذا بنتو ولا والله هذا supérette هذيك نشري عندها هذا الوقت، مانيش نجي هذه زاكاني. هذه بلاد دارونا ازمة تاع كلشي، والله ازمة زيت حليب. كسرة سميد فرينة بطاطا. لا لا هيا هنا هذا شرا projet، شرا غالي، كان داير huit étages ما عطاوهش عامين، هو الشارع في جوارين وربحوه جوارين، مش عارف كيف هادوك عطاوهم، مانيش عارف كيف. شرا غالي، شرا شرا غير 250 ولا 300، شرا 17 مليار ولا 18 مليار، صافي 2 ans 3 ans كان داير باش يطلعها. كي تفهم ما عطاوهاش، شراع بدا يبني وشراع ومنا حبسوله. ال rond-point تاع الدار البيضاء، ال rond-point تاع الدار البيضاء هذا اساسي جهوي جاي سموه l'hippodrome. انا رايح l'hippodrome، عند واحد صنع l'informatique. كاش واحد ماشي هذا ما انا ما سيتش عنده، ما قلت لكم ننصحكم بلي نعرفه انا. بعدا نوريكم واحد يدير تاع l'informatique، réparation، installation réseau، installation caméra، installation parabole تاع pour les résidences les hôtels. هذا من بعد هذا هو انا عارفاه ونظمناه كما قال لك بال garantie. هذا هو بعدا نوريكم. هذا مجيت ما اختص عنده installation تاع les réseaux تاع الكاميرا تاع كلشي، هذا entreprise. بعدا نوريكم هذا جاي كاستور Saint-Eugène، جاي من كاستور Saint-Eugène. باش ندير فيديو ونوريكم. même يديرو même عنده تما كاين بيرو تاع comptabilité، يديك شي واحد خاصة les bilans ولا خاصة des conseils هكا financiers ولا حاجة analyse ولا financier، يدير تما ثاني، يدير تما expérience تاع. 40 عام في la comptabilité، اي problème يجبدها لك، اي problème يحلها لك. اللي عنده problème يتصل ونورو له حنا ثاني، y a pas de problème، كاش مشكل. حاجة اللي نقولوا اللي نعرفوها بال sûr نوري لكم، حاجة ما فيها ما سيتاش ماشي sûr ما نقول لكمش عليها، حاجة ماشي مليحة نقول لكم على هذه تاع بالميليس هذيك اللي طالعه في البيضة. انا معها هايا. كاين هذا اللي راجع عند صاحبي، بصح انا ما سيته ما والو، هذا خدم l'informatique réparation، تاع الاخر لا ماشي كيما حاجة ما تكومباريش. وهذا SNCG، الاخر لا، بعد نوري لكم هذاك. هاي قاري حبسو ديرها معاود تقلع ونكملو. راه القط راه السردينه، راه السردينه، راه ادم يقولها بيشو. هذا السردينه، السردينه اليوم دارت 80,000 هنايا. ولا عاد قلت لكم هذه ال résidence تاع بالميليسا اللي غادي ندورو نخرجو فيها، هي في هاي لا هاي تاع بالميليسا، هاي لا هذا راه الطوب يخدم غاية. هذا هو، نمشيو نديرو الورقة كملوا معنا في l'hippodrome هنايا. دابا كنا طالعين resto Pyramide عند كيما قال لك مخبر تحاليل طلحي. ايوا انا معها بعد 12 كي نكملو نطلعو عند اخ رشيد، كلفنا بعد الامر هذاك خويا، هذاك كما قال لك خويا هو بشير وكريم وخوتي كتر خيرهم. هادي l'intersection صعيبة هنايا، l'intersection صعيبة، لكن اللي يجي مني صعيبة صعيبة، وغادي يحرز روحها عليك. كيما هذا يخرج يجي منا ولا يجي منا. نخرجو عند الدار البيضاء، تخرج عند الدار البيضاء وتهود منها الدار البيضاء. انا هو يقول لي وين غادي يروح، انا ماشي في داري نسوق لكم بالك من بالك من. انا لازم نمشي في لوطونا. هاي غادي l'auto غادي نديكم تمشى في الطريق. صاي يا ما ربي يفرجها. طيب شوي هذا الرومبا تاع الدار البيضاء نروحو معاها، نخرجو من سيتي جمال ونوصلو عند الجيبو تاعنا. رحنا الله يشافي كاع المرضى، فرج عليهم وبينا. لا الاخر مالو راه مع الطريق هذه تاع سيتي جمال. دوك نلقاو كاش الغاشي على الزيت والدهان والله انا نجرو غير على هاد الصوالح. انا هذا jamais دخلت عندها، انا كشوف عندها الغاشي ما ندخلش. واش غاشي زيد 1000 ولا او تشرب الغاشي الدمير الدمير surtout تشري ما قاعد توصل la caisse الغاشية ولا عند supérette هادي عند الجامع اللي تحت الجامع. انا معاهم، انا pharmacien بوزيان supérette خواجة، كاين boucherie ولا سموه boucherie مينا هنايا، كاين مكتبة en face ليها la techno، ادوات مدرسية، كتب. Supérette لا toujours هاد الطريق ضيقة وتضيق، شوف toujours deux voies مغاري منها تضيق حتى توصل لل rond-point تاع سيتي جمال. راها 11:20. اهو دعونا معكم خوتي، ربي يسهل وتهلاو في روحكم. كاش ما خاصكم عندكم كما قال لك اللي عنده الواتساب يعني يهضر معايا في الواتساب، اللي عنده كاش حاجة ما كاش مشكل. كاش حاجة رانا هنايا، ربي يسهلكم خوتي. السلام عليكم. رانا عند rond-point تاع سيدي جمال، رايحين قلت لكم pyramide ليستو عند ال laboratoire. هيا وهي ال circulation toujours، اجا البيس كي garé منا طريق تاني تضيق، problème غير هكا. تهلاو في روحكم، سلام، تعافتوا لكم.